سلام، رجعنا لكم تحدي جديد، تحدي الالوان بين عمر وملاك. انا راح اقول اللون والاسرع هو اللي بشيل اللون. تمام؟ تمام. جاهزين؟ تمام. 1 2 3. برتقالي. عمر هاتو. ملاك ملاك. بنفسجي. عمر. بني. لا. احمر. ضل معنا 3 الوان. ازرق. لونين. اخضر. ما بصير. كمان واحد. خلاص قفل يا عمي. هادي. اصفر. برافو ملاك. حطيه حطيه. هو فاز معنا بالجولة الأولى مين؟ عمر. 5 ألوان وملاك أسرع منك. أسرع مني. أسرع منك. أسرع مني. أيوه أسرع منك. أنا تمام. لأنه أسرع منك. يلا هلا بنجرب الجولة الثانية. يلا بالجولة الأولى فاز معنا عمر تحدي الألوان. هلا الجولة الثانية تحدي الحيوانات. جاهزين؟ يلا نبلش. أنا بقول اسم الحيوان والأسرع بيربح. 1 2 3. أسد. لا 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 لا. فيل. زرافة. نمر. فيل. يلا ضل معنا 3. فهد. فرس النهر. غلط. غلط غلط. بما انه اخذته غلط راح احسبه لملاك. انه غلط. وحيد القرن. عمر اسرع منك. بالجولة الثانية كمان فاز معنا عمر، لأنه حسبنا فرس النهر لملاك لأنه خسر فيه، صح؟ بس بالأخير هو فاز. يلا هلا نبلش بالجولة الثالثة. هلا صار تحديين، عمر فاز معنا. هلا رح نبلش بالتحدي الثالث. صح يا ملاك؟ أنا رح أقول الشكل واللي بيعرف بيسحبه أول، تمام؟ سما حكيت، سما حكيت. دائرة. برافو يا عمر. ولا مربع. هادي. مثلث. يلا معنا شكلين. نجمة. خماسي. مين فاز معنا؟ ملاك. هاي الجولة ملاك كانت أسرع. لا أنت أطلع. لا ملاك أسرع. عمر فاز بجولتين وملاك فازت بجولة واحدة. جاهزين؟ جاهزين. جاهزين. خلصنا الجولة الثالثة وراح نبلش بالجولة الرابعة. جاهزين؟ 1 2 3. إطفائية. برافو يا عمر. شاحنة الإسمنت. ملاك ملاك، برافو يا ملاك. شاحنة القمامة. شاحنة البناء. برافو ملاك. مرة 2 2. الجولة الرابعة تعادلوا عمر وملاك. تعادل. اليوم عملنا 4 تحديات، 4 جولات بين عمر وملاك. تحدي الحيوانات مين فاز؟ عمر. تحدي الألوان عمر. وتحدي الأشكال ملاك. تحدي الكاميونات الشاحنات تعادل. فالفائز بالاخير مين؟ عمر. اذا عجبتكم الحلقة حطوا لنا like ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. بالقناة. سلام.